Audio Jungle. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بدنا نعمل وصفة البتر تشيكن. نحن بحاجة ل 2 كيلو صدور دجاج مقطعين مكعبات. عنا بهارات الملح، الكاري، الكركم، البابريكا، فلفل اسود، بصل مقطع، بندورة، كاجو، معجون طماطم، معجون الزنجبيل، ثوم مدقوق، لبن، خل ابيض، كريمة، وبهارات البتر تشيكن. منا موجودة عادي، فيكم تستغنوا عنها وتستعملوا الكاري، بس انا لقيتها موجودة بالسوبر ماركت حبيت جربها. هلا لنتبل الدجاجات. 2 كيلو دجاج انا حطيت لهم 4 معالق كبار لبن، معلقتين صغار زنجبيل، معلقة صغيرة ثوم مدقوق، عنا البهارات الكركم، البابريكا، الفلفل الاسود والملح. هلا بنتبلهم، بنخليهم منقوعين لمدة ربع ساعة. هلا بدنا نعمل الصلصة. نحن بحاجة لزبدة، بدنا نكون كريمين بالزبدة. بنحط البصل، الكاري او المصالح، هذا اختياري. هلا بعد ما استوت معنا نحطها بالخلاط وبنخلطهم لحتى ينعموا معنا على الاخر. هلا بعد ما خلطناهم بنرجعهم على الطنجرة. بدكم فيكم تصفوهم، بس انا ملاقيتهم انه ناعمين منيح ما بدهم تصفية. هلا بدنا نضيف عليهم الكريمة. انا رح ضيف علبة الحجم الوسط اللي هي 500 ملي. 500 ملي حطها كلها، بس رح خلي شوي منها للتزيين بالاخر. قوامها كيف بده يكون، ما بدها تكون كثير مريقة ولا كثير سميكة هيك. هلا الدجاجات عنا كمان استووا، بدنا نضيفهم عليها.